مرحبا بكم خياتي خواتاتي في فيديو جديد في القناة. نتمنى تكونوا كاملة بصحة جيدة وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. كالعادة قبل ما نبداو في الوصفة ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش هكا يلحقكم كل جديد. اذا كان عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليونا جام تشجيعي. الوصفه تاعنا اليوم كما شفتوا راح نديرو لي فولوفون بالصوص حمراء اللي تجو بزاف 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 بنان، والطريقه تاعهم سهله جدا. عندي اول حاجه بصله تكون كبيره، بصله نقطعها مع حوالي 4 حتى ل5 سنينات تاع توم يكونوا كبار، نرحيهم كما شفتوا في الروبو. عندي زوج حبات تاع زروديه نقطعهم هكا مربعات صغيره، مغرفه كبيره تاع طماطم مصبره، كميه تاع الدجاج نقطع كذلك مربعات صغيره. هنا ناخد في الطنجره ديالي ندير شويه تاع الزيت وشويه تاع الزبده، كي يذوبولي نرمي هذاك البصل والثوم ونخليهم يتقلاو. وهنا نجوزو نوجدو لي فولوفون ديالنا لي بيان سور نديروهم بلا بات فيتي بالعجينه المورقه. راح نديرها لكم ان شاء الله في القناه في القريب العاجل ان شاء الله. راح ندير لكم الوصفه تاع لا بات فيتي، اذا ما راكوش مشتركين اشتركوا باش هكا كي نديرها تلحقكم الوصفه. ناخذ لا بات فيتي ديالي ونحلها بيان سور بالاستعانه بالفرينه، نحلها بالحلال. من بعد نقطعوها اذا كنتو حابين لي فولوفون ديالكم يجوا كبار ولا صغار شي يرجع لكم، من الاحسن كبار باش نليكيديوهم بالخف، الصغار ياخذوا بزاف الوقت. فنقطعوهم بهاد الدوائر اللي شفتوهم. دوك تشوفوا الطريقه. وهنا نولي البصل ديالي والثوم اللي كانوا هام اللي يبداو يتقلاو، نزيد نرمي لهم هذاك الدجاج ونخليهم يتقلاو في غرضهم. وهنا هايليك هنا نقطعو دوائر، وحده كما شفتو نخليوها هكاك وحده نتقبوها هايليك بهذه الطريقه. من بعد نتوما اذا حبيتوا لي فولوفون ديالكم يجوا طالعين ديروا وحده عادي ماشي متقوبه وزوج متقوبين هكا باش يجيوكم لي فولوفون ديالكم طالعين. لكن اذا حبيتوهم كيما انا يعني هكا متوسطين ديروا كيما انا. ناخذ هذيك الوحده اللي ماشي متقوبه ندهنوها بالبيض، من بعد نزيدو فوقها هذيك المتقوبه وندهنوها بالبيض. من بعد كي نكملوهم كامل ندخلوهم للفوق من تحت، من بعد نحمروهم من الفوق ولي فولوفون ديالنا يطلعوا ويكونوا واجدين. كما قلت لكم اذا حبيتوهم عاليين زيدوا طبقه من الفوق تكون متقوبه من الفوق هنايا. بعد ما نكملوا الكميه الاولى لاباط فايتي بيان سور ما نعجنوهاش، برك نلموها ونكملوا نفتحوها ونوجدوا كامل لي فولفون ديالنا ونطيبوهم كما قلت لكم. هايليك هنا بعد ما تقلى لي هذاك البصل والثوم والدجاج نجيو نرمو غرفه كبيره تاع طماطم مصبره مع قلت لكم زوج حبات تاع الزروديه مقطعين هنا مربعات دي بتي كاري. اذا حبيتو ولادكم ما ياكلوش زروديه زيدوا قطعوهم صغار كتر باش يذوبوا في لاصوص وما يبانوش. هنا نزيدو نخليوهم يتقلاو ونجيو نديرو الملح، فلفل كحل، سكنجبير، كركم، فلفل احمر مع ليبيس تاع الدجاج، توابل تاع الدجاج نرميوهم كامل. هنا الملح ما نكتروش، نديرو كميه صغيره بس من بعد راح نديرو الزيتون ونخليو بعد ما نديرو لي زيبيس نزيدو نخليوهم يتقلاو شويه، لازم نقليوهم مليح. من بعد نمرقوا لاصوص ديالنا بما يكون سخون، نمرقوا على ضربه ماشي نقعدوا نمرقوا ونزيدوا، نمرقوا على ضربه. من بعد نغطيو الطنجره تاعنا ونخليوها طيب في غطا باش هكا من بعد راح نطيحو سوا مع لاصوص.
وهنا عندي كمية تاع الزيتون بعد ما غسلته درتو يغلي في الماء، كي غلا هنا صفيتو من هذاك الماء ونجيو نرميوه في لاصوص هكا باش ينقص الملح ديالو. من بعد نرميوه في لاصوص ديالنا ونزيدو نخليوها تغلي حتى يطيب لنا هذاك الدجاج وهذيك الزعوديه، ونتحصلوا على القوام اللي رانا حابينه باش تكون ثقيله على الصوص تاعنا. نطفيو لها وتكون واجده. وهنا لي فولوفون ديالي بعد ما طابو كما قلت لكم هاوليك ما يطلعوش بزاف، يطلعوا كميه صغيره ماشي حاجه كبيره. اذا حبيتو يطلعوا اكثر كما قلت لكم ديروا جوج طبقات تاع هذيك اللي تجي متخوبه من الفوق، نحمروهم وهاوليك واجدين. ودوكا راح نجيو نديرو تحليه خفيفه بذوق الكراميل تجي بزاف بزاف بنينه وتمتم توجد. هنا عندي نصف لتر تاع الحليب، نديرلو كيس تاع الفلون كراميل هاوليك. من بعد نضيفولو مغرفه تاع توفيا هايليك اللي هي تقدروا ديروا اي كراميل عندكم، مغرفه تاع التوفيا، ولا تقدروا ديروا نيسلي كراميل، ونزيدو مغرفه تاع المايزينا. من بعد نديو هاد الخليط ديالنا يتقال لنا فوق النار، بيان سور ما نديروش السكر باسكو الفلون فيه السكر والطوفيه تاني حلوه. كي يتقال لنا الخليط ديالنا فوق النار نديروهم في لي فيغين ونزينوهم بواش حابين، خليوهم يبردوا. من بعد تشوفوا التحليه تاعنا واجده في الاخير هي ولي بولفون ديالنا. هايليك هنا زينتهم شويه بالبسكوي هكا مفتت من الفوق، وهادو العقاشات. في الاخير لي فولوفون ديالنا بعد ما وجدوا المرقه كما قلت لكم نخليوها يطيب كامل واش فيها وتولي خطره هامليك. نحطوا لي فولوفون ديالنا ونسقوهم بلا صوص، يعني صدقوني بزاف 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 بنان. كما شفتوا وصفه سهله وبنينه. هايليك لا صوص كيفاش تجي خطره الله الله. نتمنى تجربوا هذه الوصفه واكيد اكيد راح تعجبكم. كما قلت لكم لاباط فايتي في القريب العاجل ان شاء الله نديرها لكم في القناه، ولا تقدروا تشريوهم واجدين لي فولوفون، ولا لاباط فايتي تشريوها واجده من برا. هايليك صدقوني يجوا بزاف بزاف بنان. نتمنى تجربوا الوصفه وتقولوا لي رايكم في التعليقات. وهنا هايليك تحليه تاع الكراميل بعد ما وجدت بزاف بزاف سهله، وكما شفتوا بمقادير متواجده في كل بيت نورمالمون، سهله والاهم بنينه تمتم وجدت. نتمنى يكونوا عجبوكم هاد الوصفات الخفاف وتجربوهم وتقولوا لنا رايكم في التعليقات. اذا كان عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليونا لايك تشجيعي، ونقول لكم مع السلامه الى فيديو قادم، في امان الله.